Salam alaikum. Donc, في هاد la vidéo, je vais essayer de présenter واحد لو chapitre اللي هو très important كاين في لا سي سي ان وكاين في لا سي سي ان sécurité اللي كيقول لك comment sécuriser un port du switch. انا حطيت دابا واحد السويتش وبرونشيت معاه دو بيسي، غنعطيهم لي زادريس. مثلا غنجي لبيسي زيرو نعطيه 10.0.0.2 ونمشي لبيسي الاخر اللي هو بيسي ان نعطيه مثلا 10.0.0.3 10.0.0.3. فوالا ونبينغي بيناتهم، خاص البينغ يدوز بخير. دونك شنو هو الهدف من هاد الشابيتر؟ بغيت مثلا هاد بيسي زيرو اللي هو غنسميه انا ادمين، بغيتو بوحدو اللي تبرونشي ليا في داك اف 012. يعني الا جا ليا شي واحد اخر، بيسي واحد اخر وجا وبغيت تبرونشي ليا في هاد اف 012، ما يدوزوش لي ميساج ديالو، قدر كاع داك اف 012 يتطفى اوتوماتيكمون. كي غندير ليه غنكونفيغري لا سيكوريتي، غنمشي هنايا ندير ليه انيبل كونفتي، غنقول ليه انت اف 012، يعني كنشوف سميت ديك البور اللي باغي نسيكوريزي. نقول ليه سويتش بور مود اكسس. انا درت اون مود اكسس سويتش بور سيكوريتي. اكتيفيت لا سيكوريتي، هاد لا كوموند كتاكتيفي لنا لا سيكوريتي. سويتش بور سيكوريتي الماك ادريس. هنا عندي جوج احتمالات ندير علامة استفهام. يا اما نكتب لادريس ماك ديال البيسي ديال لادمين، يعني اللي بغيتو تبرونشا في ديك البور، يا اما كنقول ليه هاد ستيكي. وهاد ستيكي انا كتبان لي احسن لحقاش السويتش غياخد اوتوماتيكمون لادريس ماك ديال لا ماشين اللي مبروشيه في داك اف 012. ندير لي مثلا ستيكي سويتش بور سيكوريتي ماكسيموم. شحال بغيتي انت هاد السويتش يسجل لي من ادريس ماك في هاد البور اف 012؟ نقول لي مثلا انا واحد، بغيت مثلا غير ديك الادمين اللي تبرونشا في ديك اف 012. سويتش بور سيكوريتي فيوليشن. اش غيوقع الا ما احترمتيش هذيك لا ريغل؟ يعني الا جا شي بيسي اخر والسويتش ديتيكتا اون اوتر ادريس ماك كيفا سو كونيكتي سور اف 012. ها عندي ثلاثه الاحتمالات، كاينه بروتكت وريستريكت وشات داون. اللي هو مزيان فيهم هو شات داون، حيت غيبان لينا الريزولتا ديالو، خاص الانترفاس دوز اون بان سي جامي ان اوتر بيسي اسي دو سو كونيكتي فيا هاد اف 012. هذاك ريستريكت وبروتكت غير كيبلوكيو ليا لي ميساج ديال الهاكر مثلا اللي غيبغي يتبرونشي ليه في اف 012، ولكن بلا ما يطفى لينا الانترفاس. اوكي. دونك اش غندير دابا؟ فوالا حنا درنا فيوليشن. واش كتبنا شات داون ولا ما كتبناش؟ فيوليشن شات داون. انا فالي سويتش بور سيكوريتي فيوليشن غنقول لي شات داون. انا ساليت. غنجيب دابا نجيب شي بيسي اخر انا مبينغي باش يسجل لي ديك لادريس ماك، ونجيب دابا واحد البيسي غنسمي واحد الهاكر، وغنجي غنعطيه مثلا غنعطيه 10.0.0.10 في لادريس، يعني في لو ميم ريزو باش يقدر يبينغي مع الاخرين. الا خلاه يبينغي، وغنجي هاد البيسي دا برونشيتو في الاف 012 اللي سيكوريزيت، ونزرب الوقت باش تشعل ديك لاليت. هي شاعله، ولكن من جهه بيسي دو يبينغي على بيسي ان هي طفات. دونك لا سيكوريتي هي ماكتيفيا اوتوماتيكمون. وقتاش غتقدر تشعل هذيك الانترفاس؟ راه خصك تجي هنايا الا بغيتي تعاود تشعلها. هانتوما دابا واخا رد هداك بيسي ادمين تبرونشا في اف 012، هداك اف 012 كيبقى طافي، خاص تيجي لادمينستراتور يشعلو. كي غيدير ليه غيقول لي انت اف 012، خاصو يقول ليه بعدا شات داون، كيطفيه وعاد يقول ليه نو شات داون. ها هو عاد شعل، انا نزرب الوقت، ها هو شعل لينا بالخضر بخير. ها هو غيجي لادمينستراتور عاوتاني بينغي، ما كاينش المشكل. يجي الهاكر عاوتاني يبغي يتبرونشا لينا، نشوف واش غيوقع دابا. ها هو الهاكر غيبغي بينغي، ها هو ها هو طفى لينا البور عاوتاني. دونك لا سيكوريتي خدامه. نقدر نوريها لكم عاوتاني بطريقه اخرى بالهوب كندير لها. غندير مثلا واحد الهوب، مكانش كاع خصني نمسح هذوك البيسيات، ما عليناش. مزيان، هاي كونترول زد هي خدامه. دونك غنمشي دابا نحيد هاد البيسي هاد، ولا نحيد كاع انا هادشي ماشي مشكل. نحط واحد الهوب مثلا، ماشي مشكل نديرو هاد الهوب هذا. الهوب هو واحد ليكيبمون تا هو كيغولي لي ماشين دي ميم ريزو، غير هو il est un peu bête. لو سويتش il est plus intelligent que le hub، لحقاش لو سويتش عنده سكون ابل واحد لا طابل ماك كيكونوا فيها كل بور شنو هي لادريس ماك اللي ديال البيسي اللي مبرونشي فيه. الهوب لا، الهوب كيصيفط الميساج لكلشي، ما كيعرفش اش من بيسي مبرونشي فاش من بور. يعني ملي كيجي مثلا واحد البيسي باغي يدوى مع واحد البيسي، الهوب كيشد داك الميساج ديال البيسي الاول كيصيفطو لكاع لي بيسي، حيت ما عارفش هو داك البيسي الثاني فاش من بور مبرونشي معاه. دونك اش غندير؟ غنجي ديك الهوب غنبرونشي مع واحد السويتش، ها هو السويتش، وغندير فوق منه الهوب، وغندير بيسي. اوكي. ندير واحد البيسي هنايا، ندير واحد الكابل طاغو هنايا نلق، ونجي هنايا ندير عاوتاني واحد الكابل ما بين الهوب والسويتش، غندير كابل كروازي. فوالا ندير مثلا شي بور اخر مثلا اف 018 اللي باقي ما كونفيغوريتش.
اوكي، وغنجي هنايا غنعطي لهاد البيسي مثلا 10 00 10 00 100. مزيان. غنجي دابا نعاود نكونفيكرا لا سيكوريتي فهاد اف 018. من هنا تعاودو تشوفو لي كوموند. هانت انيبل كونف دي انت اف 018 انت اف 018 سويتش بور مود اكسس سويتش بور سيكوريتي سويتش بور سيكوريتي ماك ادريس ستيكي سويتش بور سيكوريتي. الماكسيموم بغيت غير وحده، نقدر ندير ماكسيموم 10 ولا 20 على حسب انا شحال من بيسي كنخليه تكونيكتا في الميم بور. غير هنا باش ما نلقاوش لي بيسي كندير غير واحد. سويتش بور سيكوريتي فيوليشن شات داون. تخي بيان. نحط شي بيسي في شي بور اخر باش يسجل لي ديك لادريس ماك، حيت خاص توقع شي كومونيكاسيون هذيك يسجلها بعدا في الاول. مثلا هاد اف 09 نجي هذا نعطيه مثلا 10 00 200. فوالا لق نجربو الوقت باش يبينغ طق. غنمشي بي سي 4 يبينغ لي على بي سي 3 هو سكسسفول. دابا اش غندير؟ غنتخيل هاد بي سي 4 نجيب شي بي سي جديد ولا غيبغي يتبرونشا في الهوب. ها هو غيبغي يتبرونشا لينا في الهوب مثلا. يلا بغا يتبرونشا لينا في الهوب غنعطيه ادريس. هانت نعطيه 10 00 مثلا 101. بغيت كاع غير لي زادريس. ها شتي اون فوا غير برونشيتو باقي كاع ما بينغا ما والو. ها البور ديال السويتش طفى. علاش؟ بالنسبه للسويتش راه دابا ولا عنده دو زادريس ماك ديفيرونت اللي مسجلين عنده في الاف 018 وحنا قلنا ليه الماكسيموم واحد. دونك اوتوماتيكمون طفى ليا البور حيت انا قلت ليه سويتش بور سيكوريتي فيوليشن شات داون. ولي كوموند ها هما بلا ما نعاود نكتبهم. ها هما عندي في سيكوريزي ان بور دو سويتش. فوالا هاد لي دو تي بي اللي درت انا غنوريكم لي كوموند ديالي. اللي بغى يحبس الفيديو وينقل لي كوموند. فوالا هنا درتها مثلا في اف 01. فوالا ساهلين جدا. وهذا هو كومون سيكوريزي ان بور ديال السويتش.